غيجينا في حديث اخر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار بجلد 70 خريفا، يعني 70 عام ديال المسافه تكون بيننا وبين النار بصيام يوم واحد، هذا في مطلق الايام. فكيف اذا كان بشهر رمضان اللي هو مفطر عند الله عز وجل؟ اذا الصيام جنه. ثم فسر النبي صلى الله عليه وسلم الوقايه كيفاش هذا الصوم جنه، فاذا كان يوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يسخط. الرفث الكلام الفاحش ما تقولوش، والسخط هذيك المدابزه بصوت مرتفع غوات وكذا نتجنبوا، يعني خصنا نتجنبوا الكلام الفاحش ونتجنبوا هذاك الصخب اللي هو يعني الصياح والشغب والمدابزه اللي تيقولوا الناس باللغه الدارجه. هذه الامور نتجنبها العباده. والغريب في الامر هو ان هذا الحديث فيه نوع من الارشاد الطبي، لان عندما نكون متلبسين بالصيام صايم، يعني الا الانسان بدا المجهول هذا الشيء ديال الصداع والغضب وكذا تيأثر على الصحه ديالو بشكل سلبي. نعم، الضغط غيرتفع، دقات القلب غترتفع، فيدخل في واحد الاحوال، والانسان صايم ما يمكنلوش يشرب الماء باش يهدأ، ما يمكن له، فبالتالي كيدخل في واحد المعاناه، يعني غيرهق البدن وغيتهلك واحد الهلاك. فاشار النبي صلى الله عليه وسلم الا كنا صايمين راه خصنا نتجنبوا هذا الشيء اكثر، واخا هو راه المفروض حتى هو فاطرين، ولكن راه الا كنا صايمين راه الضرر ديالو تيكون اشد على الانسان. نلاحظوا هذه الامور هذه بزاف ديال الناس كيعرفوا كذا، ولكن كتلقاه هو جنى على نفسه. سيدي تكون صايم تهدل، ابتعد عن الشرور، ابتعد عن المخالطه الغريبه، تهدل احمد مسالما في عمله. ترى الانسان قال فإذا له احد او خاطر يعني تلقى الوالد من يقلب قول اعوذ بالله من الشيطان. بحث على الطريق السليم، تبعد من شي حاجه اللي تقدر تجبد لك الصداع، وفي نفس الوقت اذا وقع ونزل من غادي من عندك. نعم، فليقول اني صائم، يعني ذكر نفسك بهذه القضيه اني صائم باش ما ترهقش نفسك بهذيك وما تضيعش الاجر ديالك. ما تضيعش، يعني منفعه بدنيه ومنفعه عباديه. نعم، يعني ديال العباده انك ديك الطاعه الكبيره والعظيمه الاجر ديالها يبقى عند الله سبحانه وتعالى ثابت. نعم، يعني كتحافظ على الصحه ديالك وكتحافظ على العباده ديالك ما تضيعش. نعم، فليقول اني صائم، فان سبه احد او قتل فليقول اني صائم. هذا يقودنا الى شيء اخر، هو ان الصيام هو صوم اخلاقي وليس صوما فقط، يعني نترك الطعام والشراب والشهوة الحلال، هذا هو البناء ديال الصوم، من غير هذا الشيء راه ما كاينش الصوم. ولكن هذا ما كافيش باش الصوم يكون كامل، لابد ان يصاحبه صيام اخلاقي، وهو هذا الشيء اللي ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، هو ترك الصراع، ترك المساقمات، ترك السباب، ترك الرفث والسخط. جوج كلمات قالهم يوسف، الرفث هو الكلام الفاحش، السباب والشتم وداك الشيء، والسخط والصراع، الصياح والصراخ، داك الشيء ما غيتحملوش الانسان اللي صايم منه ويتم، وكذلك هو يخلق الصوم. الصوم هو صوم اخلاقي، هو صوم